Alors عندكم شي سؤال اخر قبل ما ندوزو l'exercice؟ باش كنحسبوا السعة ديال ال coffre؟ بليطرو. واش كتقول انت؟ بليترو؟ والله الا انا قلتها باش نضحك، زعما غنضحك. بليترو اصاحبي. واش بصح؟ انا ما عندي حتى فكره. والله يجي زعما لي غنضحك. والله الا ب les litres كيتحسب. انتوما كاملين كذابه. هذا اول موس كلشي كيضحكوا على الراس. هي كلشي فهمتيني. مطلعين كلشي علينا. كيكركر، ما عندهم حتى شي اشكال. Bon، انا ما عندي شكوك حتى شي واحد. La vérité، كاين واحد l'exercice باين. شنو نتوما دابا واش كتشوفوا فين واقفين؟ راه واقفين في parking. Je pense غادي يجيو عندكم des clients، خصكم تستاسيونيو الطوموبيلات ديالهم. واحد فيهم كذاب. سمحوا لي. Normalement هو اللي كان خصو يحل لي ديك اللعيبه. كنفكر كيفاش نطلع في يلا الطوموبيل. سير. بعدا. عندك انت تطلع والطوموبيل تهبط. عندك تدخل فينا. راه واخا يكون ماشي voiturier، واخا يكون فيرستابين ما يعرفش يسوق الطوموبيل، pilote Formule 1 ما يعرفش. وكاع ما حط اللعيبات وسط هذاك ولا هذاك الساروس ما عطاش ليه. Client جا عندك وانت معطل. ده راه client لاباس عليه هذا اللي جا عندك. Stationna الراس ال client. وراجع. خذ راسي. مزيان. Take this, bro. Thank you. هاي كاين عليك. كاين، قلت لك هذا راه client لاباس عليه. غادي ما يمكنش نتخشى. ادفع. ادفع ادفع، هذيك زيدها القدام، صافي. Stationna السيد. بريكا، شكرا شكرا، الله يخطيك، تبارك الله عليك. عندنا بزاف د الملاحظات على هاد l'exercice اللي درتي، ولكن نشوفوا les voituriers الاخرين. OK، شكرا اخويا. شكرا اخويا، تبارك الله عليك. شكرا، تبارك الله عليك. السلام عليكم، مرحبا، معك service voiturier. مرحبا اخويا. باقا ما عرفتش، كاين الجاج، كاين الجاج، normalement ما كنسمعكش شكون. هي ما لعبش في الصغرو. ال ticket ديال la voiture ديالك، شكرا. شكرا. مرحبا، تفضل. هذا الشركة هذه دايرة طوموبيلات صحاح، ملي ايمن ما طردقاش. لا exercice. ودي السي ايمن ودي. لا لا، سواق سواق. لا لا. باش عرفتي؟ باش عرفتي سواق ايمن؟ سواق de base. سواق باش ما يزيدش يغامر. الله اكبر، الله اكبر. ايوا سبحان الله الشريف، ايوا خويا. شوهتي بسميد اصاحبي، شوهتي بسميد. اوه، كاين كاين كاين. سير نيشان. هاي بلاصة، هاي بلاصه الا. كاين كاين كاين. برافو. كاين. ايمن. والله الا. Donc شكرا لك خويا ال voiturier ديالنا ايمن. ايمن الجعيدي. ايمن الجعيدي، شكرا.